الأستاذ محمد بكر المتحدث باسم وزارة الإنتاج الحربي. أستاذ محمد، مساء الخير يا فندم. مساء الخير يا أستاذ عمرو، ازي حضرتك؟ أهلا وسهلا. يمكن وإحنا النهاردة في المعرض في إيدكس 2021 شفنا يعني الجناح المصري، وأنا لسه كنت بتكلم عن الأسلحة الجديدة اللي كانت معروضة في هذا الجناح، واللي هيستقبل طبعا الجمهور من بكرة. لو تقول لنا يعني هل ده بالفعل انه مثل مفاجأة انه يكون فيه أسلحة جديدة بهذا الشكل يا أستاذ محمد؟ بالتأكيد يا فندم، يعني يمكن منذ انتهاء إيدكس 2018 وزارة الإنتاج الحربي كانت بتحضر مع كل الجهات التصنيعية في المجال العسكري ظهور الجناح المصري في إيدكس في نسخته الثانية، واللي كان مقرر ليها في 2020، ونظرا لجائحة كورونا تم إرجاعها لعام 2021. جميل جدا. طب التحضير اتفضل. من البداية، من انتهاء 2000 النسخة الأولى في 2018، والحقيقة أن هي كانت البداية والفكرة كلها من الرئيس عبد الفتاح السيسي بوجود معرض دولي للصناعات الدفاعية يقام في مصر. الحقيقة النسخة الأولى ظهرت بشكل قوي جدا بحضور 376 شركة. السنة دي ما يقرب من 400 شركة ممثلين من 42 دولة. النسخة الأولى فازت بجائزة دولية في التنظيم، وده اللي خلى المعرض المصري إيدكس يكون ضمن أهم 10 معارض دولية للصناعات العسكرية والدفاعية. وده اللي احنا برضو شفناه في حجم الحضور ويعني عدد الوفود الكبيرة يعني في هذا المعرض. طيب نرجع برضو للتصنيع العسكري المصري. واضح انه يعني السنوات القليلة الماضية حصلت نقلة نوعية، حصلت طفرة في هذا التصنيع. وزي ما قلنا يعني في المقدمة، طرح النهارده لاول مره الطائره بدون طيار، وايضا مدرعه تمساح 4 وسينا 200. دول ايه اللي بيميزهم يا استاذ محمد؟ الحقيقه ان العربيه المدرعه سينا 200 كان الظهور الاول ليها كان مجرد بحث في واحد من مصانع الانتاج الحربي، وكان الرئيس عبد الفتاح السيسي بيتابعه منذ ان كان بحث، وكان ظهورها الاول كيعني نموذج بدائي في افتتاح مصنع 300 في فبراير 2020. دلوقتي احنا بنشوف المدرعه بالفعل موجوده، بتعرض لاول مره لكل الجهات الدوليه في إيدكس. كمان العربه المدرعه ST 500، والحقيقه هي واحده من ما توصلت اليه العربيات او تصميمات العربيات المدرعه في العالم. الرشاش المتعدد زي ما حضرتك ذكرته هو برضو كان واحد من بحوث ويعني تصميم الرشاش بشكل او بتصميم مصري كامل وتنفيذه في واحد من مصانع الانتاج الحربي. عدد كبير جدا من الاسلحه والذخائر موجوده في الجناح بتعرض بشكل اول مره، ويمكن الرادار كمان الثلاثي موجود داخل جناح الانتاج الحربي وبيعرض لاول مره بشكل يعني يخلي كل المصريين يفخروا. معرض زي ده كمان بيدي الفرصه للتبادل ما بين الدول وبعضها والشركات وبعضها في يعني التعاون المشترك. واحنا الحقيقه الهدف داخل وزاره الانتاج الحربي هو التصنيع المشترك مع المصانع المشابهه لمصانع الانتاج الحربي دوليا، وده بهدف توطين الصناعات في مصر. جميل جدا. وايضا من ضمن الاسلحه اللي يعني سمعنا عن وجودها النهارده في المعرض في الجناح المصري قنابل مضاده للغواصات، مش كده؟ مظبوط، يعني ده من ضمن طبعا يعني داخل الجناح المصري بيضم اكثر من جهه تصنيعيه، سواء وزاره الانتاج الحربي او الهيئه العربيه للتصنيع او يعني القوات المسلحه باداراتها المختلفه. وبالفعل في اكثر من نوع من المفرقعات او المفجرات موجوده تعرض لاول مره. بشكرك شكرا جزيلا استاذ محمد بكر المتحدث باسم وزاره الانتاج الحربي. شكرا جزيلا.